السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله كامل تكونوا بخير بصحة جيدة. إخوتي الأعزاء، أحييكم أينما كنتم وأينما تواجدتم في كل مكان. إن شاء الله كامل تكونوا بخير صحة جيدة. اليوم حبيت نعطيكم طريقة أو وصفة أو كما شئتم تسمونها وصفة الشتاء، بالأخص هي وصفة الشتاء. هذه الوصفة تقيك من أمراض الشتاء، أمراض التي تصيبنا في البرد، مثل الإنفلونزا، الزكام، أمراض الصدر. وهي بشكل عام تقوي جهاز المناعة، هذه الوصفة اللي راح نقدمها لكم اليوم. أولا وقبل كل شيء، لا تنسى الاشتراك في القناة، دعمنا بجيم أو جام أو إعجاب، خلي تعليق زوين أو جميل كما شئتم تسمونه. راح أعطيكم الوصفة مباشرة، لن أطيل عليكم إخوتي الأعزاء. الوصفة هي كالتالي، هذه الوصفة مضمونة 1000% بإذن الله، لا يكذبون عليكم. هذه الوصفة للوقاية وللعلاج، أكررها، للوقاية وللعلاج، وقاية وعلاج. وصفة ضامنة، هي مكلفة صح قليلا، الوصفة هذه، لكنها ضامنة بإذن الله تعالى. الوصفة كالتالي، نأتي بمقدار كيلو من العسل الطبيعي، كيلوغرام من العسل الطبيعي، كيلوغرام. ونضيف عليه 10 غرامات أو حتى 20 غرام، عادي جدا، 10 غرام أو 20 غرام من عكبر النحل أو البروبوليس باللغة الفرنسية. فهمتوني إخوتي الأعزاء؟ كيلوغرام من العسل، أي عسل كان، ومن الأحسن يكون عسل السدر. ونضيف عليه 10 أو 20 غرام من العكبر أو البروبوليس، ثم يخلط جيدا، يكون في وعاء زجاجي، يخلط جيدا، يخلط جيدا. ومن الأحسن بعد الخلط نتركه مدة 24 ساعة، يوم كامل لا نستعمله، هذه الوصفة، نتركها هكذاك. ومن بعد طريقة الاستعمال، كل صباح نأخذ منها ملعقة، ثم نشرب بعدها الماء، أو هذه الملعقة هذه نذيبها في كأس من الماء، تذاب في كأس من الماء وتؤخذ كل صباح، عادي جدا. راح تنسى الإنفلونزا، أمراض الصدر، تقوي جهاز المناعة بشكل رهيب جدا. الناس اللي عندها الحساسية، أنسى، تقضي عليها بإذن الله. هي للوقاية وللعلاج، ضامنة إخوتي الأعزاء بإذن الله. فهمتوني إخوتي؟ وصفة ضامنة ومضمونة بإذن الله، آمنة حتى على المرأة المرضعة، ما فيش حتى مشاكل، آمنة جدا. هذه الوصفة جربناها في وقت الكورونا، جربناها على امرأة كانت حامل وفيها الكورونا. هذه الوصفة هذه بفضل الله وبفضلها شفيت تماما من الكورونا، صدقوني إخوتي الأعزاء، عن تجربة. وفي الأخير إخوتي الأعزاء، ما نحب نطول عليكم بزاف أو كثيرا، خلونا اشتراك في القناة، جام، دعمونا لنستمر بنشر المزيد بإذن الله، ودائما مع الوصفات المضمونة والصادقة بدون ما يكذبون عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوتي الأعزاء.